هي توا اسستها الحكومه، واللجنة عندها مرسوم ينظمها. C'est un décret-loi qui a été publié au journal officiel. C'est le décret-loi numéro 6 de 2011. هو تنشر في ال journal officiel. الهيئة هذه هيئة يعني رسميه. اذا كان المجلس التاسيسي، والمجلس التاسيسي ايش معناها؟ راهو مجلس سيد، هو c'est une assemblée souveraine. Elle représente le peuple, elle va être élue par le peuple. إذا كان المجلس التأسيسي رأى من المنفعة أن تقعد بحذاها اللجنة هذه كلجنة خبراء تعاونوا، فهمت، باش يصيغ الدستور وتنجم تقدم له مسودة الدستور تكون انطلاقة للأعمال نتاع المجلس التأسيسي. إذا كان المجلس التأسيسي حب هذا، أهلا وسهلا، سنكون في خدمته. واذا كان المجلس التاسيسي يقول لك برا امشيوا روحوا لدياركم، ما عادش حاجتي بيك، اهلا وسهلا، كيف كيف. انا شخصيا كنت فرحان ياسر، خاطر ماذا بيا نرجع لحياتي الشخصيه، لان المهمة هذه راهي صعيبه، ماهيش سهله، صعيبة صعيبة صعيبه. وين بها؟ Oui، تعب تعب، حتى من الناحية الصحية والجسديه وكل، تعب برشا، خاطر الواحد لازم يصبر برشا وينزل على نفسه وينزل على اعصابه. وفما ناس ساعات مع الاسف ساعات واحد يتعرض للناس أقل ما يقال فيهم أنهم ما فهموش وما أدركوش التغيير اللي في البلاد وما عندهمش إحساس وطني. فما ما نسمي حتى حد أنا، ما فما ناس نراهم ونشاهد من الخطاب نتاعهم ما عندهمش إحساس وطني، ما عندهمش حب الوطن.